يسعد لي مساكن يا جماعة. صار وقت الغدا، في جوع خفيف بس الوضع كبير. نحنا بمرم خاير عند كبير وناكل ساندويتش شاورما كبير وبرجر كبير. يلا هلا في هون هذا سكيل، هات لنشوف انا سكيل قد ايه انا. اوه كبير. نحن يلا خلينا نفوت انا وياكم نتفرج شو في عنده الكبير. هذا سوبر سناك الكبير، في عنده كل شيء، عصيرات، شاورميات. هاي خلصت الشاورما تبعيتنا، بدي هي بالنص بعد اذنك. وعنده السناك هون، المشاوي، القرفة اللي بتجنن، الكباب. شغلي هيدي ريكومندد يا جماعة. هلا انا طلبت البرجر كمان اللي هي ريكومندد. ايوه هيدا اوه شو لما ماشي مشهد مبكي. وين الطاقة اوه نحن يا جماعة شوفوا لي من مشهد. شو بدي هلا يا جماعة نعمل هيك جوسي تعقد. على فكرة ماما معي طيبة منيحة سقسقة. وهذا البرجر كمان شكله شي طيب. يلا يا جماعة بالنسبة للكبير الشاورما رائعة كانت، كتير حبيتها. واللي أحلى وأحلى البرجر اللحمي بتجنن. لحم خام، يعني مش انه لحمة عم خلطه هو الزلمة او شيء، لحمة عم تاكله لحمة، يعني عن جد فاق التوقعات عندي كلها. فريكومندد ساندويتش انت كبير. الكبير في عنده اكتر من فرع بس بمرم خايل. يلا هلا رايحين لوين؟ عفريو. هلا بنصور لكم فوق الجو كيف. المفروض اليوم تطلعوش فوق، حخليكم ابديت. يلا ما شايفين طلع عدم بس حلو عم تنضف. يعني امبارح كان الطقس رائع لما كنا بالشاليه. هلا جينا يعني كنا نعمل سكي، ما عملنا سكي. هلا جينا بس نلعب الاولاد على الساحه الاولانيه بالسريه والعيله بالليله.
اليوم شو اخباركم؟ في هلا غدا متاخر، نحن هلا بطريق جديد قدام الجامعه العربيه، بدنا نعمل غدا رائع عند لوديس. يلا امشوا انا وياكم. يا جماعه شوفوا مالا برجر دبل تريبل عند برجر، لحمه بتجنن، بدنا نلتهمها انا وياكم.